مثل ما عودناكم اخواني، كل شيء قطعه محروفه من مركز بهاء الدين. المهم تابعني ليوصلكم كل شيء جديد ومحروف باذن الله. مثل عنا هي المبخره اخواني على شكل شلال، مثل ما انا شايفين المناظر الطبيعيه الاحترافيه. عنا هون مبخره من فوق وهيك على شكل شلال. بامكاننا اخواني في لها 5 اصوات اضافيه. مثلا هذا صوت، بامكاننا نعلي الصوت. هون موقف مشغله. من هون بنغير الموجات، غابات، موسيقى هادئة، هيك موج البحر. وعندنا هون الار جي بي، بإمكاننا نطفيه ونشغله ونوطي الصوت ومنعلي. السعر 1100 ليرة ضمن المركز. أما إذا كان المشتري خارج مدينة بورصة راح يترتب عليه أجور شحن والدفع مسبق قبل الاستلام. حياكم الله، ربي يحفظكم.